السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. وانتم كتشوفوا معايا هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بديت لكم مع هذا المنظر. الحمد لله. المهم هنايا الثلج بدا كيذوب تقريبا، الشميشه بدات شوية الشمس والحمد لله بدات الشميشه هي كتذوب شوية الثلج. المهم نحيدو شوية من داك الثلج، صراحة زوين وفي نفس الوقت صعيب، صعيب باش تخرجي تقضاي، صعيب باش تمشي ديري بزاف ديال المسائل، بحال كيعكلك شي شوية وكيعكسك. خصك الا عمرات الطوموبيل خصك تحيدي لها الثلج وتخوي لها البلاصة منين دوزي، وبعض المرات كيكون البرد داك ال ice كيرجع قاصح. المهم الحمد لله على كل حال. هنا دخلت الكوزينة باش نديرو فطير ان شاء الله. ندير معكم فطيرنا اليوم. المهم بقات لينا انا والفطور انا وراجلي صراحة. درت هاد الخضيره، درت غير فلفله. هنايا راه جوج بريدات ديال اتاي كما شفتوا، واحد عادي وواحد مسوس. صافي هنايا درت شوية ديال الخضرة اللي عندكم. انا غادي ندير تما، درت البصله وشوية الثومه وشوية ديال الفلافل وصافي، وبديت كنشحر غير شوية، ما تهبطش بزاف باش كتبقى طرية وزوينه. صافي ها نتوما غير شوية ماشي بزاف باش كتبقى ديك الخضرة وديك كتبقى واقفة ما كطيحش، لان عندنا الغرض حنا بها تبقى هكا، تبقى زعما صحية. صافي هنا غادي نضيف غير شوية ديال الملحة، غير شوية ما غنضيفش بزاف، غير شوية. من بعد غادي نضيف شوية ديال البزار، اللي بغى اللي ما بغاش البزار بلا ما يديرو، كاين اللي غيبغي الكمون ولكن انا غندير البزار. صافي شوفوا هاد المكينه هادي ديال البزار فكرتني في ديال زمان ديال القهوة. هادو البنات راه كنلقاهم في thrift store صراحة، ما كنلقاهمش في جديد، كنلقاهم في thrift store. قلت لكم شحال من مرة في thrift store كتلقاو معنات بحال كنقولوا زعما قدامين وزوينين، وكنلقاهم جداد. دابا هذيك لقيتها جديدة صراحة. صافي هنايا غادي نضيف دوك 3 ديال البيضات. صافي ومن بعد غادي نخلط، ما غاديش نخلط بزاف كما تشوف هانتوما، نخلي ديك الصفر هكاك واقف. شوفوا هاد الماكلة راه الماكلة ديال زمان ولكن بهاد الطريقة في الصباح كتعجبني احسن من تاكلي شي حاجة ماشي صحية. هذا هو الفطور ديالنا بعض المرات بحال هكا، شي حاجة صحية كتكون احسن في الحقيقة. وبعض المرات راه حنا كنخلبقوها شوية بكيكه وشوية شوفوا كي كتجي فنه. المهم كتسدوا عليها وكتنقصوا. انا راه تما طفيت، صافي طفيت البوطه وخليت غير بداك الصهد ديالها. صافي هنا غادي ندير عندي غير الكومير هذا ديال كوسكو، كيعجبني احسن من ديال ليدل. ديال ليدل الا بقى ما كيسخنش، كيولي كله كيتفرتت. هذا ديال كوسكو كيكون زوين. مهم حتى واحد فيهم ما زوين الا جيتي تشوفي، ما كاين ما احسن من الخبز ديال الدار. ولكن انا هنايا تشهيت، كاين خبز ديال الدار في الحقيقة، ولكن تشهيتو انايا في الحقيقة نديرو هكا سخيخن في الفران وناكلو مع ديك سميتو، مع ديك المقيله هكاك. راه كاين الخبز ديال الدار ديال الزرع وكلشي. صافي هزيت غير ال quantité، راجلي ما بغاش، بغا ديال الدار ما عندوش مع هاد الباكيط وهادشي ديال الزنقة. صافي هنايا غادي نردو للفريغو، بقاش اللي درتو في الفريغو راه كيبقى كما هو، ماشي بحال ديال ليدل. صافي هنايا درت شوية ديال موتزاريلا تما، والجهة الاخرى غادي ندير فيها داك ال blue cheese. حنا بحال قاسمين الصبر. Blue cheese مالح بزاف، انا بالنسبة ليا ما كنخصيش الملوحه بزاف. وصافي كندير الفرماج اللي بغيت، وفي الجهة الاخرى درت cheese للراجل داك ال blue cheese. صراحة كيجي زوين ومعلك وغزال وصحي. انا ما نكذبش عليكم، بعض المرات راه كنفطر في فطور غير صحي، وبعض المرات كيعجبني نستمتع بالفطور ديالي ونجلس وندير شي فطير هكا زويون وصحي ويكون متكامل صراحة. وصافي هنا البريد ديال اتاي ضروري، هذا ما فيهش السكر كما قلت لكم، عمرت جوج، واحد فيه السكر وواحد ما فيهش السكر على قبل وليداتي وراجلي. صافي هنايا كما شفتوا غادي نكملوا ان شاء الله الفطير ديالنا. وسمحوا لي. اللي كتوحم، وسمحوا لي اللي صراحة اللي واحله في راسها، راه غير كنبغي نشارك معكم هكا فطورنا ديال الصباح وماكلتنا اللي كنديروا عادي. كما قلت لكم انا راه ماشي حلوانيه ولا شي وحده طباخه ولا، المهم كنبغي نشارك معكم اليوميات ديالي وشنو شاركت مع وليداتي وشنو الطريقة ديال الطويجنات اللي كنطيب، الطريقة ديال هكا شي حويجه اللي طيبتها كيكة ولا شي حاجة كنبغي نشاركها معكم وصافي. المهم راكم عارفين خص الانسان ضروري شوية يهضر، ضروري شوية يتكلم مع شي حد. المهم هاد الغربة وهاد الضغط راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه ما يعذر غير الانسان اللي مجرب واللي هنايا واللي في بلايص اخرين متغرب على بلادو، واخا راه حتى في البلاد راه ولات غربه بين الناس، ولكن واخا هكاك. المهم سبحان الله هاد البلادات كيخليوك تحس بالضغط. صافي هنايا منين فطرت كما قلت لكم ضروري داك الضغط اللي كاين كنمشيو نفجروه نفجروه في المكازات وفي les stores صراحة. صافي هذه HomeSense اللي قلت لكم كنمشي لها. هنا شوفوا كيكونوا حاطين الناس اللي بغا يخدموا راه كيكونوا حاطين واحد الطبلة على برا، وكيكونوا دايرين واحد الباركود كتسكانيوه وكتدخلوا كتعطيو المعلومات ديالكم كتعمروا صافي، هما ملي كيكتب كيعيطوا لكم. المهم راه كتلقاوهم في اي مكازات تقريبا، كاع المكازات كيكونوا حاطين بهذه الطريقة هذه، الناس اللي ما كيعرفوش كيفاش يديروا يابليو على الخدمة. صافي هنايا كتدخل مع الدخلة دايرين هاد تبارك الله هادشي البيض راكم عارفين، هاد البيض والذهبي صافي هو اللي كاين، واخا هكا كيبقى زويون صراحة، واخا راه مطلص، ولكن بحال دابا هذا زويون عجبني. شي تويشات اخرين حتى هما زويونين. المهم انا غادي ندير معكم جولة وانتم غادي تشوفوا اللي عجباتكم واللي ما عجباتكمش. صافي هنايا غادي نبقى ندور لكم شوية بشي شوية. كما قلت لكم راه هاد البلاد هادي الا ما خرجتيش وفوتي على نفسك شي شوية وهذا والله القسم الى القنط راه تعيا تعمر وقتك، ماشي القنط، الضغط سبحان الله العظيم. في بلادك راه كنتي كدير نفس الاشغال نفس الاعمال، ولكن سبحان الله العظيم هاد البلادات كيخليوك تحس بالضغط جرا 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 جرا. والحمد لله على كل شيء، الحمد لله، اللهم لك الحمد. كل واحد اللي بغى شي حويجه الله يعطيها له، وما غاديش نقول لكم انا راه الغربة خايبة ولا راه ما فيها ما يتشاف ولا راه ما فيها ما يدار، non الحمد لله اللهم لك الحمد. بلادات كيعطيو صراحة، بلادات كيعطيو الحق ليك، ما كاين لا هادي ولا هاديك، وما نكروش خيرهم صراحة، ولكن كتبقى مسالة ديال مسالة نفسية وصافي. هادشي اللي كاين. شفتوا هنا كيديروا داكشي ديال عندهم داك العيد ديالهم ديال ال Easter ديال البيض، وشاركوها مع ال Saint-Valentin. ايوا المهم من ما دزتي كتلقاي داكشي ديالهم، هاد المعنات اللي كيخصوا ب les cadeaux هكا، ولا المعنات اللي كيبغيو يقادوا الكويزينه ديالهم بهاد الطريقة هادي على حساب الفالنتين وعلى حساب. المهم هما هاد الاعياد هادو راه ما كيفلتوهمش، وكيتعايدوا بعضياتهم بزاف، وكياخذوا les cadeaux مع بعضياتهم بزاف، وكيعطيو اهمية بزاف لاعيادهم صراحة. صافي كما شفتوا هنا راه مما دزتو غتلقاو هادشي هذا، ولكن هادو فيهم منظرات زويونين صراحة للكوزينه، تحطوهم في الكوزينة ولا تحطوهم كوزينه. انا غير الكوزينة بانت لي، ما كانت ليش شي حاجة اللي صافي. هنايا جيت باش شفت هادشي ديالنا حنا ان شاء الله ديال رمضان. شوفوا هادي رمضان مبارك، شوفوا زويونه صراحة، كاينه فيها حتى هي العيد، عيد مبارك زويونه. سمحوا لي، هادي حتى هما زويونين عجبوني، هادو غادي ناخذ منهم. كيشعلوا حتى هما فيهم ديك، فيهم واحد اللعيبة كتشعل. سمحوا لي، فيها واحد اللعيبة كتشعل، ولكن ما عرفتش انا ديك اللعيبة فين تلصق، والله ما عرفتها صراحة، ما عرفتش فين تلصق، ولان خصك تبقاي باركه انتيا بيديك، ما عرفتش. المهم واش انا غلطت، واش هي خاسرة، واش ما عرفتش. هادو حتى هما عجبوني، هادو كيتعلقوا فيهم عيد مبارك. هادو ندمت اللي ما خديتهمش، زويونين صراحة، والثمن زوين 13 دولار. المهم مع ال thème اللي دايرة انا في الزريرق، مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم البليصه ال coin اللي هكا زوقت لرمضان ان شاء الله. انا المهم سبقته قبل من السفوف. سبقت الزينة ديال رمضان قبل من السفوف، ماشي مشكل والله الا كلشي محطوط ديال السفوف، ولكن راه لا اله الا الله محمد رسول الله. ملي كتكون عندك الدار شي شوية مرونة وكتبدا فيها الاشغال صافي كتنسى شي حوايج اخرين. انا بديت في الكوزينة صراحة، مازال نشارك معكم الفيديو، بديت في الكوزينة صراحة، ولكن ان شاء الله غادي نواكبوا شي شوية شوية بشوية، باقي الحمد لله. هذا المهم الانسان يكون مستعد دينيا ونفسيا وكل شيء. اما الماكلة راه الحمد لله كل واحد خروف محالة، وراه تقدر توجد حتى توجدي، وفي الاخر كتحط الطبلة داكشي اللي كاين راه كتاكلي منه شوية وتخلي شوية. بعض المرات الله يسمح لينا كيتلاح، ولكن هذا الشيء ما هذا الشيء من normalement ما خصوش يدار. انا درتها العام اللي فات، ما كنت كنصور معكم des vidéos ديال الفطور كل نهار، وما كنتش كنكثر، كنت كنقولها لكم، كنقول لكم غندير حاجة شوية شوية من الحاجة اللي تكال صافي. اما اللي ما غاديش تكال ولا اللي غادي تزوق بها غير الطبلة هكاك وتحط، لا، راه الحمد لله كاين، حنا عندنا الماكلات وعندنا الغطاء وعندنا الحمد لله، ولكن كاين ناس وحدين اخرين مساكن راه محتاجين ما عندهمش وكلشي. الله يسمح لينا صراحة منهم، الله يسمح لينا. حنا غير كنبغيو نديروا واحد المحتوى هكا اللي نشاركوه مع الناس وصافي، لا غير. والله ما كاين لا فيه لا فخره ولا زعما هكا تبين راسك شنو عندك ولا. الحمد لله كل واحد عنده خيره في دارو، كل واحد مستور، الله يسترنا دنيا واخره. هذا الشيء اللي كاين، ما نكذبوش على الله. انا ما كنبغيش المهم انا كنشارك معكم طويجناتي كما قلت لكم، كنشارك معكم يومياتي العادية، فين مشيت فين جيت شنو تقضيت، وكنحاول ما امكن نركز على المحلات العربية، المحلات اللي فيها الحلال، كنركز معكم على مسائل ديال الدراسة، كنركز معكم على المسائل ديال التطبيب. هادشي اللي كنحاول نشارك معكم لا غير، وهذا ما كان الحمد لله. المهم انا هنايا راه كنت شاركت معكم هادو déjà باش نذكركم. هذا المحل هو اللي كنت خديت منه هاد الكويسات ديال المغرب وداكشي، كي جاب داكشي ديال المغرب بكثرة هاد العام، شاركتو معكم داكشي، درت لكم غير هاد اللقطات ديال التصويرات باش تذكروا وترجعوا les vidéos اللي قبل. صافي هنايا هادشي اللي خديت في هاد المكازا، ومكازا واحدة اخرى حتى هي خديت منها شي حويجات اخرين. صافي غادي نمشي ان شاء الله نخلص. المهم هذا شكيت داك القضية اللي فيها ما بغاتش تخدم لي، شكيت، ولكن قلت واخا هكاك غادي ناخذ، عجبني لان هذا مع هذا جاي موالم، واول مرة غادي ندير هذا اللوين هذا صراحة عجبني. خديت هاد البيوطات هادو لقيتهم هابطين في الثمن، شوفوا الثمن اللي هابط. وهذه ديال القران، هادو ديال هذه الحاملة ديال القران، هادشي اللي كاين. صافي هنايا كملت التقضيه ديالي وخلص. المهم غادي نخرج ان شاء الله، وغادي نمشي عاوتاني نشوف شنو غادي ندير ان شاء الله. نتوما معايا ما تزابيوش كما كيقولوا، راه كاين واحد البرد صراحة، كتكوني سخونة لداخل وكتخرجي واحد البرد، واخا تشوفوا الشميشه والجو هكا زوين، ولكن واحد السم ديال البرد. صافي هنا مشيت للدار عاوتاني قديت الامور لوليداتي في الغداء. هادي شي 4 العشية تقريبا، هنا كانوا ولادي جالسين. ضروري خصك تخرجيهم شي شوية، واخا الثلج واخا البرد واخا. المهم ديتهم لهاد مايكلز هذا كيبيع داكشي ديال العقيق وداكشي ديال الرسم والديكورات ديال الدار. المهم انا déjà يمكن درت لكم فيه جولة، بغيتو نعاودها ما كاين حتى شي مشكل. المهم هنايا صافي شوفوا الدنيا كي دايرة بالملحه، كنتكرفصوا صراحة. شوفوا لا les bottes ولا الطوموبيل كنغسلها شحال من مرة، زعما كنقيها شحال من مرة، وسبحان الله ما والو مع الملحة وداك الشيء كتبقى كثير فيها داك الشيء. راه الطوموبيلات على برا من غير الا طاحت شي شتا بحال دابا مازال ملي كطيح الثلجه، شوفوا الارض كي دايرة، الارض راه كلها الملحة، ومن بعد ملي كطيح ديك الثلجه كتبقى كلها مكرفصه، ولكن ملي كطيح الشتا من موراها كتنقى الدنيا الحمد لله. صافي هنا ما بغيتش نغسل الطوموبيل لا والو، بغيت نخليها كما هي صراحة. اصلا عندي راه عامرة بال coffre، عامر داكشي ديال الدراري من ايامات البحر، من ايامات la piscine، باقي عامر داكشي. صافي هنا رجعت حطيت وليداتي في الدار، ما بغاوش يمشيو معايا لهاد المكازا هادي. هاد المكازا سميتها Dollar Tree. هاد Dollar Tree كتبيع اغلبية دولار، دابا راه رجعات كدير دولار 25 سنت، ولكن وشي حوايج كيديروا 3 دولار، شي وحدين كيديروا 4 دولار، شي وحدين كيديروا 5 دولار، ولكن الاغلبية ديالها كدير دولار. منتوجات ديال المطبخ، ديال النظافة، هادشي ديال العيد الميلاد كما شفتوا هانتوما. غادي ندوزكم حاجة بحاجة، واخا الفيديو راه هاد التصوير هذا اللي غنصور لكم في هاد المكازا مزروب شي شوية، غادي تقولوا لي راه دوختينا ولا راه بغيت انا غير ما يجي الفيديو طويل، وفي نفس الوقت نعطيكم هي فكرة على هاد المكازا هادي، لان ما فيها ما يتصور. هادشي اللي كاين غنوريه لكم بالخف. المهم سمحوا لي الا كان التصوير مزروب ولا شي حاجة وهكا ببرزكم في التصوير. هاداك الشيء بس انا غير نختصر لكم شي شوية، خليتها في اخر الفيديو. هانتوما هادشي ديال اعياد الميلاد ب les ballons، بديك بالزينه، بالشموع، ب les cadeaux، بديك هذا بالطبيصلات، بالمنيدلات اللي كديروا في عيد الميلاد. المهم كتختاروا، بعض المرات كتكون فيها كاع التشكيلة ديال هادشي، مثلا كتكون عندك الاختيار. بعض المرات كتمشي كتصادف جوج حاجات ولا ثلاثة الحاجات هما اللي كتعتمد عليهم الا كنتي عندك شي مناسبة ولا الا كنتي محتاج شي حاجة، سبحان الله. وهما المكازات ما كيكونوش كيتشابهوا، كنقولها لكم ديما، راه ماشي غير بالنسبة لهاد المكازا هادي، على حسب الولايات. كاينه ولاية اللي كتكون فيها المنتوجات كاملة شي مكازا، وكاينه ولاية اللي كتكون شوية شوية، وكاينه ولاية اللي كتكون ناقصه كاع ما فيهاش بزاف ديال المنتوجات. المهم على حسب. الولاية وعلى حسب القدرة الشرائية ديال الناس اللي فيها. ها انتم كما شفتوا هنا، انا اول ما جيت الميريكان جيت خديت بحال هادشي د العطريه، خديت السطيلات، خديت داكشي ديال الكوزينة، خديت هاد الزليفات بحال هكا، خديت الطبيصلات. صراحة شوفوا هنا راه كاين مشكل لكم على حسب، كاين الابيض، الكحل، الزرق، بعض المرات كيجيبوا الاحمر، بعض المرات كيجيبوا ها انتم هادو ديال القهوة، الطبيصلات. المهم اللي بادي وجاي اول مرة، ماشي اللي بادي، الناس راه اصلا تبارك الله راه عادي، راه هادشي كلشي غير معينات. انا راه كما شفتوني كنمشي لل thrift store وكناخذ معينات اللي كيكونوا هكا ديكورات، ولا كيكونوا معينات اللي غنستافد منهم يكونوا جداد قرطه، كناخذهم. علاش لا؟ ماشي مسالة شي حاجة ماشي هي هذيك. ها انتم هادشي هنايا داكشي ديال المطبخ، هاد المنيدلات هادو ما كيصحوش مزيان، باش نقولها لكم زعما ما كيمسحوش، ولكن المهم كيقضيو حاجة وتعلقوهم في الكوزينة وداكشي، المهم كيقضيو حاجة. هنا انتم داكشي ديال المعلقات، هادشي ديال المهم هادشي الصغير كامل راه انتم كتشوفوا. هذا الوقيد، الناس اللي كيقلبوا على الوقيد تاخديه مثلا بغيتي تشعلي على برا باربيكيو ولا تديه مثلا تكوني محتاجاه. هانتوما كلشي هنايا داكشي كامل، معلقات صغار، معلقات كبار، المقوصه، الصفايات، هادشي ديال البلاستيك، المهم اي حاجة. هانتوما هادو الباروري ديال ال batterie ديال ال télécommande، الحجر ديال ال télécommande وداكشي. هادو المنتوجات ديال النظافة، انا هادو ديال النظافة انا نفضلهم ناخذهم من هنا على مكازات اخرين صراحة. علاش؟ لانه هما المنتوجات ديالهم quand même زوينين. انا جافيل كناخذو من هنا، جافيل كناخذو من هنا، راه غادي ناخذو حتى اليوم انا محتاجاه. ها هو هذا كيصدق احسن من ديال وولمارت، احسن من ديال كوسكو، احسن من ديال ليدل، احسن من ديال الدي. علاش؟ ان انا كناخذو كتخلطيه مع شوية الماء ولكن كيكونش مجهد. انا كناخذو من restaurant من هوم ديبو، راه ما تقدرش تنفس ملي كتخشيه في الماء، ما تقدريش تطلعي النفس صراحة. وهنا انا نفضل اي produit درتوه البنات خلطوه مع الماء، راه كيديروا واحد النسبة كبيرة مع ديالاش دوك المواد كتخليك النفس ديالك كتقطع، surtout الا كان عندك الدوش صغير وسديتي عليك وبغيتي تحكي، راه بعض المرات كتحسي بالخنق وبعض المرات كتحسي بحال الله يستر الروح ديالك غادي تخرج. خلطوا بالماء اي حاجة، شتي انا كنخلط اي حاجة بالماء، سواء داك les produits العاديين، سواء جافيل، سواء اي حاجة، حتى داك سانيكروا اللي كتشوفوا خلطوه بالماء، ما ديروش هكاك داكشي sec. صافي. هنا شوفوا هادو التويشيات ديال الحمام، هادوك راه بالجاج، ماشي زعما بالجاج ماشي بالبلاستيك. شوفوا هادي حتى كدير الرجال، هادي ما كانوش كيجيبوها صراحة، عاد كان واحد الشكل واحد اخر. هادو هادشي ديال الحمام، ديال الميك اب، ديال كلشي. هادو الحويجات ديال les bébés. سمحوا لي راه البرد داير فينا حاله صراحة، الحمد لله عليها. هادشي ديال les bébés انا ما عمري جربته، وما نقدرش نقول لكم زعما النتيجة ديالو كي دايرة. المهم انا كنشوف الناس كيتقضاو كيشريو، ولكن باش نعطيكم انا كنشارك معكم شي حوايج اللي شاركت انا على تقليدي كنقولها لكم، ولا شفتوا شي حاجة فيهم ولا ما خرجوش النتيجة اللي انا قلت لكم خليوها ليا في les commentaires. ولكن انا هادشي ديال les bébés صراحة ما جربتوش، ما نكذبوش على الله. هادشي ديال ال signal هكا اي حاجة كتخص ال signal، كتخص الفم، هانتوما ال signal داك الخيط باش كتنقيو les bains bouche، كلشي كاين هنايا صراحة. انا كناخذ ال signal من هنا، كناخذ الشيتات ديال السنان، كناخذ كاين حتى les vitamines، كاين الدواء هنا في امريكان كما سبق وقلت لكم، من غير الوصفة ديال الطبيب اللي كتكون تابعه، كتكون كتخص المرض اللي عندك، اما tension، اما كوليسترول، اما حساسية، اما القلب، اما شي حاجة خاصة بالمفاصل، بالعظام، مثلا شي حاجة خاصة اللي كتكون مرض فيك مزمن، هذيك كيعطيها لك وصفه ديال الطبيب ضرورية، كتاخذها من الطبيب كيوصفها لك وكيدوزها لك automatiquement، ما كيعطيكش l'ordonnance، كيدوزها لك automatiquement ال pharmacien، اقرب pharmacien عندك في الحي ديالك، كتمشي انت كتهزها، اولا كتاخذها من ال pharmacie ديال ال clinique اللي انت كتكون كدوز فيها، الطبيب اللي انت كتكون كدوز فيه كيكون عنده pharmacie، كدوز انت كتاخذها، هما كيدوزو كيلقاوها déjà في ال dossier ديالك، كتعطيهم غير ال ID ديالك والسميه ديالك وال numéro ديال la carte ديال l'assurance، صافي هما كيجبدوا لك الدواء ديالك وكيعطيوه لك. تقدر تخلص فيه واحد الثمن رمزي او لا تقدر ما تخلص فيه حتى ريال. هادو هما الدوايات. اما الدواء العادي بحال دواء السخانه، دواء الكحه، دواء ديال les vitamines عاديين، الدواء ديال الدراري الصغار مثلا حتى هو كيخص الكحه، السخانه، الرواح، اي حاجة هكا عادية كتلقاوها في متاجر عاديين، متاجر ديال عاديين كتبيع الخضرة والمواد الغذائية، راه كتاخذ تبيع حتى الدواء، كتبيع الفيتامين، كتبيع الفاصمات، كتبيع. l'alcool، كتبيع اي حاجه. ايوا هادشي اللي كاين. صافي هنا كتشوفوا داكشي ديال الميك اب ديال البنات. انا هادشي ديال الميك اب ما عنديش شي فكرة عليه، كما قلت لكم ما عنديش مع الميك اب وهادشي نعطيكم شي فكره. ولكن انا هذا الميك اب، عفوا، الميك اب انا هذا ديال Dollar Tree ما عمري خديته، لا انا لا صراحة ما عمري دخلته للدار من غير الصباغه ديال الضفار. كما شفتوا كنشري الصباغه ديال الضفار وكنشري الماء ديال الصباغه ديال الضفار، صافي هادشي اللي كاين. هادو جابوهم، ما كانوش صراحه، ما كانوش زعما انا بالنسبة ليا ما عمري صادفتهم. شوفوا هادو اللي كيلصقوا في الكوزينة ولا كيلصقوا في الحمام ولا المهم في لافابو، ولا كتقادوا بهم الديكور ديال الكوزينة ولا ديال الحمام. ولا هادو بلاصة ديال داكشي ديال الشعر، خديت دوك المقيبطات كيصلحوا لبنتي ولا كيصلحوها كباتشا ولا المهم هادو كيبقاو في الدار. هادوك راه شي 200 ولا 100 حبه كدير دولار وزوينين. هنا الماكله، انا الماكلة ما عمري خديتها كما قلت لكم، ما نقدرش نقول لكم عليها. راه كتلقاو des produits هنايا هما نفسهم كاينين في Lidl وكاينين في Aldi. راه ماشي ضروري الماكلة ديالهم اللي كيجيبوا، راه كتكون ماكله ديال المكازات اخرين، ولكن ما عمري خديتها. ناس خداو بزاف د الحويجات شكروهم بصراحه. كانت عندي واحد الصديقة كانت كتاخذ منهم ديك الخضرة اللي كتكون frozen، كتسلقها وكديرها مع البيض ولا كديرها مع شي حاجه. كتقول لي معايا كانت خدامه كتزرب، كتقول لي راني كناخذها الزربه كتجيني سهلة ودغيا دغيا. جربتها المهم هي والفريت، قالت لي راهم مزيانين. انا ما عمري جربت صراحه، والله القسم ما عمري جربت شي حاجة ديالهم، ما نكذبش على الله. صافي هنا داكشي ديال الحمام كما شفتوا، هاد الصنيدقات بحال هكا كتحتاجوا في الماريو، تحتاجوا مثلا هكا les jouets ديال الدراري، هذيك العلاقات كتعلقوهم مور الباب، تعلقوهم هكا من هاد الكوزينه. هاد المنظمات خلاص راهم معروفين، هادو المنظمات ديال Dollar Tree ما شاء الله. شوفوا اللي يعرف كيفاش يتصرف مع هاد المنتوجات هادو ديال Dollar Tree، راه والله القسم انا كنشوف فيديوهات في التيك توك، اش نقول لكم، راه ما شاء الله كيعرفوا كيفاش ينسقوا داكشي. انا غير دابا طاحت لي واحد الفكرة باش ناخذ واحد المنظم راه كيكون طويل عنده واحد اليد، راه وريتها لكم، هذاك غادي نديرو مقلوب، غادي نديرو بحال مقلوب لاياش غادي نصلح. درتو هي القراعي ديال الماء ديال الدراري ديال المدرسه. فعلا انا دابا في البلاكار غادي نشاركو معكم ونوريكم ان شاء الله كيفاش راه كتحطي داك القراعي الا عندك الوليدات وعندك القراعي بزاف د الماء. اش نقول لك، راه كيدوخوك مرة باش تجبدي القرعة اللي اللور كتحمقك. صافي كتشديهم كديرهم على طول بحال هكا، وكتشديهم كتبقاي ديري وحده فوق وحده فوق وحده. صراحة والله الا واحد السيدة انا متبعها في تيك توك كتاخذ هادشي ديال Dollar Tree ولا ديال Five Below ولا راه شنو نقول لكم، كتستعملهم صراحة بطريقة جيدة وبطريقة مميزه، سبحان الله. صافي هنا داكشي ديال الحمام كما شفتوا، هاد البليصه كتعجبني، كيكون فيها الديكورات ديال الدار بحال دابا هادو كتعلقوهم في الباب ديال الدخلة ديال الباب اللي عندهم، كديرهم في وسط داكشي الجريده، كتقادو داكشي الجريده. كيبيعوا الانواع د الورد، هادشي ديال الماكله، هادشي ديال les Bimo ديال الدراري، les biscuits وداكشي حتى انا كناخذو بحال مارس، بحال سنيكرز، بحال المهم كنتقديت بحال هكا، خديت غير شي حاجة اساسيه. المهم كتشدي الصف بحال العاده. هادو غادي نشاركو معكم ان شاء الله منين غادي نوصل للدار، غنشارك معكم كاع هادشي ان شاء الله اللي خديت. هذا هو المحل، هو هذا Dollar Tree، راه في اي حي كتلقاوه. صافي هنايا شوفوا شحال تقضيت، شفتوا راه كتشوفوا مثلا تدخلي غير على حاجة وحده حتى كتصدقي مخرجه ميكه فيها مثلا 30 40 دولار. اش نقول لكم، هانتوما دولار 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 دولار، 25 دولار 25، كتلقاي هانتوما 30 دولار. اش غادي نقول لكم، المهم خديت شي حويجات اللي غادي ينفعوني وصافي. ولكن راه ملي كتبقى تقدى تقدى، ملي كتخرج كتلقى راسك المهم طحلتيها وصافي. H Mart هو هذه المكازا اللي كناخذ منها الحوت وكناخذ منها هذا الزنجلان والنافع ولا حبه حلاوه، وكنلقى فيها مثلا بعض المرات كنلقى فيها بزاف د الحويجات كينفعوني. داكشي ديال الشناوه راكم عارفين، كتاخذ منها مثلا داكشي ديال الكوزينه، كتاخدي منها شي حويجات زوينين بحال الملايات. راه déjà شاركت معكم الملايات، les couettes، الملايات ديال المغرب شاركت معكم بزاف د الحويجات كناخذهم من H Mart. هذه الشوايه ديال الحولي، الشوايه ديال العيد، الشوايه اللي كنشويو عليها القطبان هذيك، والقطبان حتى هما والقراده والمقده، كلشي كناخذو من هنا الصراحه. صافي هادشي هو اللي شاركت معكم. هانتوما غادي تشوفوا ماشي شي حاجة كثيره، ولكن مهم هذه خديتها غير باش نحط عليها في الكوزينة. ديما راه عندي وحده الخشب ولكن كتكرفص، هذه ديال البلاستيك كتكون عملية صراحه. صافي وهنايا هادشي عادي اللي خديتو للدراري، راكم عارفين بعض المرات كتحتاجوه. هذه اللي بغيت نشارك معكم، هذه زوينه، هذه راهي دايرة فيها سميتو، فيها التيد ديالها بحال قلتو فيها ال produit، كتشدو كتحكوا بها الالومنيوم، كتحكوا بها شي حاجة اللي كتكون صعيبة في الحكان، هي كديروا فيها الماء وكتبداو تحكوا، هي كتطلق الرغوه وكتساعد. وهذوك الفتاوت ديال هذاك اللون الاحمر كتطلق واحد الفتيوتات بحال حور شي شوية كيساعدوك على الحكان. صراحة انا جربتها كتخرج المعينات صراحة زوينين، واخا ما كاينش الماعن ديال الالومنيوم بزاف، ولكن كتساعدك في البوطه، كتساعدك في شي حاجة اللي كتكون هكا عليها شي وسخة ما كتقدر تبغيش تزول. هادو خديتهم على اثر البنات المدرسة، واخا هما عندهم كما سبق وقلت لكم راه عندهم ال nurse في المدرسة، وعندهم داكشي اللي صراحة اللي جرح شي حد ولا لا كان مريض ولا شي حاجة ولا، ولكن انا بغيت نخليه في شكارة بنتي الكبيرة، surtout الكبيرة والصغيرة، بحال هكا مثلا نخلي لها الا كانوا بحال كان شي سفر على غفلة، ولا مثلا شي غادي شي بلاصة هكا يومين ولا 3 ايام، ضروري تدي معاك شي حويجه بحال هكا، ضروري كينفعوا. اولا حتى تخليهم في صاكك مثلا الا كان عندك مثلا كتدي la piscine، كتديهم مثلا ايامات الصيف، ضروري كيجرحوا راسهم، ضروري المهم كتديهم معاك، كتخليهم احتياط هكا. انا كنت لقيتهم بشي $6 في Walmart. هنايا هادو كتيبات كناخذهم لبنتي الصغيرة والكبيرة، هادو ديتهم الصغيرة. هنايا كتيبات ديال الرسم، وفي نفس الوقت هادو كتشدي كتكوني واحد الكلمات وكتبقاي باش كيزيدوهم شي شوية، ما يبقاوش غير مقابلين غير التليفون. هادو تا هما خديتهم بنتي الكبيرة، هادو زوينين، هادو راه كنستعملوهم حتى حنايا كبار. الا كنتي مساليه كتجلسي وكتبقاي ديري داك ها انت بحال مثلا هاد الصورة كتبقاي تلونيها بشوية عليك، وكيديروا شوية بشوية داكشي مدقق. المهم كان هذا هو الفيديو ديالي، ان شاء الله نتمنى تكونوا استفدتوا شي شوية باش ما يجيش الفيديو طويل. انا غادي نشارك معكم داكشي المشتريات ديالي في فيديو اخر، وما تنسونيش les likes و les commentaires، وشكرا بزاف.